وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ذبحتنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انزين الحين هذا اللغز ما عرفته، انت قول لي لغز. لا لا لغز. لو ابد عله. حلو. لو دول فرق طماطه وقطن. شو الفرق بين الطماطه والقطن؟ قديمة هذه فروس. الطماطه تقطن بس القطن ما يطمط. تعال سلنقحو، تفضل هذا قاعد، تعال سلنقحو. تعال سلنقحو. يا مال الثول، انت وين احنا ابو دارك؟ اقعد ادور عليك انا مليت، انت من اغفل عنك دقيقة دقيقتين الا انت شاط، يا من سكة لسكه ادور عليك، يا رايح للفنطاس، يا رايح مرقاب، يا رايح جبله، انا ابو دارك اثقل اقعد مكانك، يا لا تعور قلبي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ذبحني الريال هذا. صار 20 مرة سلم علي، الظاهر تو داش الاسلام. اي داش الاسلام، هذا قاعد يغرق. قاعد يغرق بعد شو اسوي له يومه؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام. صديقك قاعد. اي صديقك قوم خل.